السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم بمقطع عن سيرفر اسطوري. اليوم رجعنا لكم بهذا السيرفر الاسطوري اللي تعاوننا به انا وحسوني وباقي بعض الشباب، يعني بعضهم ساعدوني، يعني بعض هيك نسبة قليلة ويجوز اصلا ما مساعدين. المهم فشباب، هذا اول عضو يدخل للسيرفر. طبعا حسين راسلتك الف مرة، الف تريليون مرة، قلت لك السيرفر شوكت نفتتحه شوكت. طبعا نرتب بالسيرفر كاملات، بس حسين دوم يتأخر، يعني ما ادري ليش، يجوز عنده ظروف او فتأخرنا بيه 10 ايام فوق اصلا، يعني 11 مدري 20 يوم. فما عليكم بهاي الصورة. المهم هواي هو يعني صار له هواي ما داخل، كلش هواي، اقول له ادخل ما داخل. فالمهم هاي ال spawn قدامكم، spawn اسطوري. طبعا شباب، هذا اول عضو يدخل، و طبعا هاي الدروع اللي قدامكم وهاي الاشياء. هسه خلنا نراويكم، مثلا خلنا نراويكم هاي، تعال شوفوا. damn، طبعا صوتها اسطوري. طبعا هواي هواي اكو trident ات هيك، يعني trident كل trident الها effect خاص. مثلا جرب وحدة، هاي ام الاسهم، تعال شوف، وي وي وي، هاي هنا تموت تموت غصبا عليك. نجرب لكم وحدة ثانية. طبعا البقية ما نجربها لان طبعا حتى انتم تستكشفونه بالسيرفر. خلينا نشيل هاي. يا باي، هون هون، شوفوا هاي هنا ديجي يسلم لي قبل يموت. شوف شوف شوف، مات. طبعا اسف يا الارض الجديد. طبعا هذا حاسب الموت. warden اسطوري. طبعا هذا warden يجي يقول ليش ما يضرب، ليش ما، لا، طبعا هذا ال warden يحميك، ما يضرب ضدك. طبعا جاب قدامكم السيف الاسطوري. قتلته بالغلط، والله بالغلط. هذا السيف مو يقتل أربعة أربعة، يعني يدمج لك أربعة سوية مثل الضرب الجوف. شوفوا هسه وعليه صوت اسطوري. طبعا شوية كثرة ال mod ات، يعني تقريبا ثمان mod ات بدي تسعة، فسبب مرات اكو glitch ات قليل، يعني ما تلاحظها اصلا، يعني اذا انت تلعب بالسيرفر هواي ما تلاحظها ابد. هذا ما ادري شو يريد. ها حولها الصبح، طبعا حولنا الصبح. طبعا السيرفر اسطوري، اللي يريد يدخل يدخل للسيرفر الديسكورد الموجود بالوصف. لا احد يجيني يقول لي اعطينا IP وال port، يدخل بالديسكورد اللي بالوصف، يجي يدخل يسجل، وي وي وي، يدخل يسجل، بعد ما يسجل قبله يدخل السيرفر. طبعا لازم اول شي يكون متابعنا على اليوتيوب، قناة وقناة حسين. طبعا قناتي لازم تشتركون بي، وقناة حسين ايضا، ورابط الديسكورد بالوصف ايضا، او تلقونه بالتعليقات اذا ما لقيتوا. هاي شوف اشياء جديدة. طبعا هاي مالتي واجد، شوف هنا اي عدو قريب، اي عدو قريب يضربه. مثلا نجربها على هاي، حتى لو كان player، يعني حتى لو كان لاعب. شوف شوف، قبل يروح له، قبل يروح على اللاعب، يروح على اللاعب قبل. طبعا warden ات قدامكم، warden البيض، warden زعطوط، هذا warden احمر. طبعا هذا السيف مال warden damage 125، 225. ول هذا تقريبا ثاني اقوى warden، اقوى warden. طبعا ما اراوكم اياه لان عملاق ودمه فوق ال1000. هذا ما يموت، ما يموت، ما يموت. أوه. ايش هذا؟ او هات السيف هسه وي. طبعا هذا ال warden يعطيك تقريبا حول 10 XP. هذا ما يعطيك old warden، ما ادري شو هذا. الزومبي اذا قتلته يعطيك diamond. هسه شوف، يعطيك اثنين تقريبا بما اعتقد، لين شفت اعطانا اثنين. شوف شوف نشوف وين. ايه، اثنين، مو قلت لكم. طبعا هواي اكو ادوار واشياء رهيبة. خليه يموت. خليه ياخذ اني خطية. صار عنده اربع diamond. شوف شنو راح يصنع. Wow يا عيال، وي، شنو هاي؟ فقمة فقمة، وي وي وي. والله يعني يفوتك اذا ما تدخل ال server يفوتك. هذا محارب بالدنيا كلها بابا، حتى كان لطيف. لا، خربت ال server. لحظة. اي، ليش ما كم مطار الدمان ازاي قنفذ، ما ادري شو اسمه، جعموصة جعموصة، لا تقتله جعموصة. لا، ماتت. تعال لك علل. ابلع ابلع. قتل جعموصة اول time ستة. يلا، طبعا ماكو اشياء جديدة. طبعا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسى ال like والمتابعة يا شباب، واللي اول ثاني عضو يدخل الا هدية اسطورية. طبعا هذا اول عضو طيته هدية بسيطة، يعني درع iron، يعني ما اعطي شيء قوي، هواي اكو.